عملاق من عمالقة شعرائنا، قامة عالية وقيمة غالية، نسج بكلماته الصادقة الشفافة باكرا حتى اكتمل عنده ثوب القصيد. 1959 بدايته الحقيقية مع دخوله كلية الآداب. راشد بن الزبير بن أحمد الشريف السنوسي، ولد في مدينة مرسى مطروح بمصر سنة 38 900 وألف. عاد بعد الحرب العالمية الثانية مع أسرته ضمن العائدين. 1963 تخرج في كلية الآداب والتربية قسم اللغة العربية بالجامعة الليبية بنغازي. 1964 تزوج من بنت خاله السيدة ثريا الصديق السنوسي رحمة الله عليها، وله من الأبناء 3: صديق وأمل وعمر، وله من الأحفاد 2: إدريس وثريا. بدأ حياته الوظيفية معلماً بمدرسة بنغازي الثانوية، ثم وكيلاً للمدرسة. عمل في وزارة الإعلام مراقباً لإدارة الفنون ببنغازي. نشر نتاجه الأدبي في الصحف والمجلات: الليبية، الزمان، والعمل، وبرق الجديدة، العربية، الإذاعة، المساء، الكواكب المصرية، والمجاهد الجزائرية، والعلم المغربية، والجمهور اللبنانية، والعرب الصادرة في لندن. 1967 إلى 1969 أشرف على تأسيس المسرح الوطني والفنون الشعبية في بنغازي ودرنا. أشرف على عدد من المحاضرات والأمسيات الشعرية في مدينتي بنغازي وطرابلس. شارك في العديد من الملتقيات الأدبية داخل ليبيا وخارجها. 1966 مهرجان الشعر العربي في غزة. 1968 مؤتمر الأدباء العرب في القاهرة. 1969 مؤتمر الأدباء العرب في بغداد. 1969 مؤتمر أدباء المغرب العربي بطرابلس. 1988 مؤتمر الأدباء العرب بطرابلس. 1992 مؤتمر الأدباء العرب عمان. 2002 دورة علي بن مقرب العيوني بإشراف مؤسسة البابطين. 2003 احتفالية شاعر الثورة الجزائرية مفدى زكريا. 2004 صنعاء عاصمة الثقافة العربية. من دواوينه: قيثارة الخلود، النغم الحائر، أنفاس الربيع، نشرة الأخبار، همس الشفاه، رسائل إلى زوجتي، الخروج من ثقب الإبرة، رباعية حنظلة، من قوة الزنزانة، عائد من العالم الآخر، الفجر يكتسح المدى، جرحان، العزف على وتر الإحساس، مرافئ الأحلام، عطرها، البوح بما لا يقال. ربيع فبراير في 2013. الدراسات والمقالات والأبحاث، منها الانتفاضة في الشعر الليبي، بحث لمؤتمر الأدباء العرب في القاهرة. المثقف والسلطة، بحث الجزائر 2002. الرسائل التي قدمت حول الشاعر كثيرة، أشهرها راشد الزبير، حياته وشعره، للباحث صلاح سليمان كمش، وبها نال رسالة الماجستير بالتفوق من جامعة عمر المختار. يقول الشاعر: الشعر وسيلتي للتعبير عن أحاسيسي وأحاسيس الآخرين. القصيدة تكتبني ولا أكتبها. أنا لا أفرق بين الأجناس الشعرية، وأكتب الشعر العمودي، والشعر الجيد يفرض نفسه. الشعر الذي ينطلق من إحساس حقيقي هو الشعر. نحن منحازون بطبيعتنا لقضايا أمتنا والإنسانية جمعاء. الأحاسيس لا توقفها حدود. والدي رحمة الله عليه كتب الشعر في الثلاثينيات حتى الستينيات،
تأثرت به، وبشاعر الوطن رفيق. وحسن السوسي كان أخي ووجه خطاي في بداية مشواري، يرحمه الله. تأثرت أيضا بإيليا أبي ماضي وشوقي وحافظ. والتأثر لا يلغي الشخصية. الشاعر الحقيقي يشكل عالمه الخاص. راشد بن الزبير بن أحمد الشريف السنوسي. جيل واعد من الشعراء والكتاب والأدباء، ممن يحتضنون الحرف إذا جدوا، ويحتضنونه إذا كلوا وتعبوا. كان ذلك في ستينيات القرن المنصرم، وكان راشد أحد هؤلاء الشعراء. في مدرج رفيق جمعه اللقاء بجماعة من الشعراء والكتاب والنقاد، وأتيح له أن يلقي شعره أمامهم وأمام جمهور كان الشعر يبهره ويطربه، وأتيح لشعره أن يتخذ مادة للنقد والمعارضة، ويعد من النماذج التي تمثل حداثة زمنه وتعاند قدامة شعرية حظيت بالهيمنة والقبول. دكتور عمر خليفة ابن إدريس، عضو هيئة التدريس بالجامعة الليبية بنغازي. لم تفلح محنة السجن الذي أفنى الشاعر فيه زهرة شبابه بأسواره وقضبانه وجبروت حراسه ومقيميه، أن تطفئ فيه جذوة الفن المتمردة العصية على التدجين، ولا أن تكسر فيه كبرياء الشاعر وعنفوان الإنسان. فلنستمع إليه يقول: يا ساري الريح، يا ساري الريح واخز الريح بعثرني، فها هنا أن جرح نازف، وهنا أجال في الصدر يأسا غل أخيلة تخاصرت فوق هامات العلا زمنا. وإن تكن غدرات الليل قد حبست أنفاس حرف بنى فوق السهى مدنا، وإن تكن موحيات الشعر قد حملت جنينها وهو رغم القيد ما سكنا، فسوف أستقطر الأشواق في جلد يسمو بها فوق من قد شاءها دمنا، حتى تظل عيون الشعر رانية إلى علاها، وأبقى ما حييت أنا. لذلك كله تنبغي الإشارة إلى أهمية أن يقرأ شعر الشاعر في ضوء تجربة السجن التي ألقت بظلالها على قصائده وأثرت في وجدانه تأثيراً عميقاً انسرب في علاقته بالعالم والأشخاص والأشياء من حوله. دكتورة منى علي الساحلي، عضو هيئة التدريس بالجامعة الليبية ببنغازي. أيتها السيدات الفضليات، أيها السادة الأفاضل، ضيوفنا الأعزاء، رحبوا معنا بشاعرنا المحب المحبوب السيد راشد الزبير السنوسي.